بسم الله ما شاء الله. النهارده المروة العقارية النهارده يا جماعة شقة للبيع. دي الطرقة، دي الأسانسيرات، وده باب الشقة. ضم الهواء آخر منه. بسم الله ما شاء الله. دخلنا من باب الشقة. أول حاجة هنا عندنا شباك على منور. ده شباك على منور. تاني حاجة عندنا هنا على اليمين المطبخ. حاجة ما شاء الله، حاجة جميلة جدا. ده المطبخ، السفرة، وده فيه البحر المطبخ. ده كده فيه البحر. ده شارع الطفولة السعيدة. في غاز طبيعي؟ لا، كان مش راكب. تاني حاجة هنا عندنا على الشمال حمام. ده الحمام. عندنا هنا أول غرفة. ده فيو البحر من الغرفة. الشقة متاحة معانا للبيع إن شاء الله. أول نمرة على البحر. دي مساحة الغرفة. عندنا هنا دولاب. قال رب أنى يكون لي غلام كل حاجة واضحة قدام حضراتكم وقد بتتفرج على الطبيعة. بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال دي الأوضة دي على شارع جميل. دي مدرسة الطفولة. تمام. زي ما وضحنا لحضراتكم الشقة متاحة معانا للبيع. شقة أول نمرة على البحر. في الدور ال 11 2 أسانسير. عبارة عن غرفتين ومطبخ وحمام وطرقة. إن شاء الله إعجاب حضراتكم. مقدمة من مكتب المروة العقارية للتسويق العقاري. للحجز والاستعلام 012 12 98 3201.